ها جيت، ها جيت. درك ما تصلحش، كيف نروحوا للدار نطلعوا على الراجل على 12 وقت الغداء، هي ما صالحاش. وين الراجل هذا؟ يا عمر. يا صاحبي وطلينا عليه الخطرة اللي فاتت، يعني نضلوا رايحين جايين هذا ال papier vert حنا طلينا عليه الخطرة اللي فاتت اخويا وما بيه والو. يا عندنا شهر ملي طلينا عليها فارس اخويا، واش بيك انت؟ سيدو 90 يوم هو في الفراش. في 90 يوم اخويا انت، 90 يوم والله بزاف. الرايس هذا ما حاب يعقب، ما حاب يهضر روحو ينوض. Normalement déjà هو 90 يوم بزاف ومساعد خلاص. 90 يوم normalement تخرج له les impôts على المداخل اللي راه يدخل. تمام المداخل. في صافي الناس داخله بالسكر، الحليب، القهوه، اومو، هيزيز، يدخلوا منا للدار، يخرجوا منا l'alimentation منا. Normalement يخدم في الدار بال registre، يحط تحت المخدة واحد ما على باليش. ينوض اخويا، نايض نايض نوض، ماكش نايض اخويا فوت. يا صاحبي ما تهمتش يا صاحبي، عندك واحد القلب كيما التريكو اللي لابس. الواقع حنا منين نهضروا خي بيناتنا. كيف تروح تطلع السيد مريض تولي تخرج في اسرار الناس والدار؟ ما خرجتش انا ودرستك غير ليك. اللي بغى معايا انا ما تهضرليش. وين الصرفيطه اللي كانت معلقه هنا وما يديو؟ ماشي تمساح. على هاك. اذا راه قلت normalement انت la taille هادي يخدموك circuit fermé. فارسون فردمي. لا بدل ما نحط اللي كبير الشتا جاية انا كنت في السبيطار اخويا، انا من 4، من 6 الصباح وانا في السبيطار. خدامو. كيف خدام والطفل اخويا وغير ربي مازلي شوية طلعت روحو بلع عليه 1000 فرنك، هز لي الصرف وبلع 1000 فرنك هذيك اللي بيضا. يجي اللي يجي الفرنك بالصباح وطنطني هاي الفرنك بيضاء نعطيك. إيه نقول له الطفل غير ربي ماتي ويقول لي نعطيك 1000 فرنك يا بلع محمد. شحال فيها مرة 8 سنين بدا يبدا الصوارد، اذا مالك غدوه يكبر يحكم poste مليح في البلاد، بلعنا كامل ضعنا. شوف ما تزيدش ترفع صوتك عليا، ما تزيدش. Normalement نرفع عليك قضية ماشي لا صوتي.